أصدقائي، اليوم حبيت ندير معكم الكسكس الجزائري بطريقة جزائرية. اليوم راح نبداو بالمقادير. هنا عندي خضرة، عندي بطاطا كرافس كما راكم تشوفوا، لفت قرعة زروندية، عندي طوماطيش سكرفجة، وعندي حمص، عندي اللحم ولا الدجاج اللي يكون عندكم، عندي بصل مقطع رقيق، عندي سمن، وعندي ملح، وعندي زيت ولي زيبيس. دوك نبداو في طريقه التحضير ونتعرفوا على لي زيبيس اللي نديروهم في الكسكس الجزائري. طريقه التحضير: في الاول عندنا بصل كما راكم تشوفوا، عندنا اللحم، طرف تاع اللحم، نزيدو طوماطيش بسكرفجة، ونزيدو معاها مغرف ملعقة طماطم مصبرة. ديروا مغرف ملعقة مصبرة، عندنا ملعقة زيت، زيد شوية، ديروا سمن، بزاف، ندير المرقه تاعنا تتقلى ونرجع لكم. المرقه تاعنا راهي تتقلى كما راكم تشوفوا. نديروا لها لي زيبيس. عندنا كما قلت لكم فلفل، شويه فلفل، عندنا قرفه، عندنا كركم، نديروا شويه كركم، وعندنا زنجبيل، نديروا العكري، راكم تشوفوا راهي تتقلى. نزيدوا لها خضره، عندنا ستار، عندنا لفت زرونديه، نزيدوهم، وعندنا كرافس، ندير لها شويه ملح، نزيد شويه، ونخلط. دوك نغلق على المرقه تاعنا ونخليها حتى تتقلى مليح مليح. نمرقها، نزيد لها الحمص، ونزيد لها البطاطا والقرعه الخضراء اللي بقات، ونرجع لكم. المرقه تاعنا راهي تقلات كما راكم تشوفوا. راح نمرقها. نمرقها بماء يكون دافي لا سخون.
نكمل نزيد لها الخضره اللي بقات. عندنا البطاطا والقرعه اللي بقات. ندخل الخضره تاعنا في المرقه. ونزيد حمص. حمص مشمخ مقبل. ونحرك المرقه تاعنا. خليو المرقه تاعنا طيب ونروحو نكملو الكسكس تاعنا. هيا كسكس عبرنا بهذا الكاس. عبرت كاس ونص كسكس. هنايا هذا الكسكس مفتول باليد. دونك درت له كميه من الماء راح نغسلوه ونشلوه ونرجع لكم. تاعنا وشللناه وغسلناه ودونك راح نحلوه. كما راكم تشوفوا نحلو الكسكس تاعنا بهذا الوضعيه. الكسكس تاعنا مازال مشمخ. نحلوه ونخلوه هكا 2 مينيت 1 مينيت حتى ينشف ونديروه يفور التفويره الاولى. شوف راح نعمروه في الكسكاس كما راكم تشوفوا. باه نديروه يفور التفويره الاولى. الطعام تاعنا راه واجد باه نديروه للتفويره الاولى. نديروه يفور ونعاود نرجع لكم. التفويره الاولى نديروا له شويه زيت ونديروا له ملح. غير شويه ملح نديرو. والعبار اللي درناه في الطعام هو نفس العبار اللي نخدمو به الماء. هذه المرحله تاع الطعام واسمها مرحله التنفاخ، يعني فيه ننفخوا فيها الطعام تاعنا. دونك نديرو شويه برك في الاول ومن بعد نهبطو كامل الطعام تاعنا. في الديبي يكون شويه سخون نستخدمو المغرف ومن بعد نستخدمو يدينا باه نحلو الطعام تاعنا وندخلو فيه داك الماء والزيت والملح. نبدا نرش في الطعام تاعنا بشويه. من بعد نبداو ندخلو يدينا ونبداو نحلو في الطعام. ندخلو فيه داك الزيت والملح. طبعا راح يكون الطعام تاعنا سخون كيما جبناه من النار. نزيدو نكملو
الرشو تاعنا مازال مخصوص، تحسوه بلي ما احرش حتى يولي رطب، الملمس تاعو يولي رطب. كما تعرفوا بلي الطعام تاعنا تشرب الماء تاعو وتنفخت الحبات تاعو. مازال خاصو طبعا، لاننا حنا استخدمنا كاس ونص طعام، انت لازم ندو نفس العبر تاع الماء. نزيدو نديرو شويه ماء اللي بقى لنا، نصف الكاس اللي بقى من العبر تاع الطعام. نرشو طبعا الاول، دائما نرشو ما تفرغوش ديريكت. بدا الطعام تاعنا يدخل فيه الماء وبدا يتنفخ. دوكا تجيكم سهوله لان الطعام تاعنا يبدا شويه يبرد في التعامل معاه. كملوا الطعام تاعو الماء تاعو عفوا. بدا الملمس يرطب غير بشوي. طبعا الطعام اللي نخدم به هو طعام مفتول باليد، ماهوش طعام تاع فابريكا. نكمل الماء تاعنا. سبب استخدامنا للزيت ان الزيت يخلي اللزوجه في اثناء تعاملنا مع الطعام. حنا شتو الحاجه كي تكون معجنه ولا عجائن كنديروا الماء بالخف تتعجن، الزيت ما يخليش الطعام تاعنا يتعجن. هذا سبب استخدام الزيت حنا نستخدموه في التفويره الاولى. دونك الطعام تاعنا راه تنفخ، راح نديرو يفور ونعاود نرجع لكم. صار التفويره التاليه اللي فيها راح نريحوه، يسموها التفويره تاع اللي نريحو فيها، نريحو فيها الطعام او يسموه الترياح. بون نحطو الطعام تاعنا في الجفنه، وهنا تريحوه كيما تحبوا. كاين اللي يريحوا بزيت الزيتون، كاين اللي يريحوا بالزبده، كاين اللي يريحوا بالدهن. انا راح نريحو بالزبده. بزاف هكا ندخلو الزبده تاعنا داخل في الطعام حتى يتشربها الطعام. ندخلو الزبده مليح مليح في الطعام. الزبده تاعنا راهي ذابت وراهي دخلت في الطعام. الطعام تاعنا راه واجد. والمرقه تاعنا راهي وجدت. نتلاقاو ان شاء الله في صحن التقديم. الكسكس تاعنا راهو واجد كيما راكم تشوفوا اصدقائي مع المرق. نقدم لكم شويه منه. الكسكس تاعنا بزاف بنين. دايما نرشوا عليه شويه قرفه من الفوق. ونقول لكم شهيه طيبه. الى الملتقى في فيديو قادم ان شاء الله.